لله الذي قال في محكم التنزيل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد والصلاة والسلام على من أرسله الله لكافة الخلق وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني جدا أن أقف أمامكم وأرتل شيئا من القرآن الكريم كما قال تعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الحمد لله الذي قال في محكم التنزيل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد والصلاة والسلام على من أرسله الله لكافة الخلق وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يسرني أن أقف أمامكم وأرتل شيئا من القرآن الكريم كما قال تعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الحمد لله الذي قال في محكم التنزيل الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه
تنزيل من حكيم حميد والصلاة والسلام على من أرسله الله لكافة الخلق وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أقف أمامكم وأرتل شيئا من القرآن الكريم كما قال تعالى ورتل القرآن ترتيلا وإذا ذكر الله ورتل القرآن ترتيلا وقال تعالى وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة